ديك البلاصة فين تنبدلو دايرين الدراري والبنات. المغرب كيشوفو قدامي اوليد، كنشوف المغرب قدامي بحال كاين في المحكمة مع المحامي تمام. علاش قضية شوية حساسة sensible، كانت دخلت لي على ال carrière ديالي كامل، يعني ما يمكنش يجريو عليك بدون اي سبب، بدون اي سبب في شهرين. طبيب مغربي والوحيد اللي مغربي في ال clinicum كامل. اجي تشوف، اجي تشوف، ما خلاتش ليا قدام الوزارة. قلت لي شوف جيبهم نهضروا معاهم خير. وسميتني القرش. بسم الله، test test، الله الله، جوج في الطبلة ولا عندها شي ولد شدو عندها وهذاك. وشوف هو راه غبرت، oui غبرت، تا وليت كنشوف l'écran ما كنشوفش الكاميرا، نسيت. Anyway غبرت، كنغبر، ولكن ملي تنرجع تنعاود نغبر. الشبيبة نتمنى تكون بخير وعلى خير. نتوما كتشوفوا هاد la vidéo هادي again and again. الحمد لله بعدا مرتاحين شوية من la coupe du monde، الاسباب اللي ما كنت كتخليني ما نصورش. ايه زيد عليها الطقس اللي كان سخون ديال بصح، هادشي راه كان واحد الصهد راه ما يمكنش. دابا راه شنو ال motif غادي نصور؟ الجو كطيح الشتا، راه نتصور غادي نتحرك ديك الساعة la salle. Anyway نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. وغبرنا عليكم شوية، غبرنا على الاستفادة، ولكن راه ديما في الانستغرام، ديما ديما فيها فيك في الانستغرام، actif في الانستغرام. هو هذا اللي ما كنتيش مفولويني دخل فولويني فيه، صيفط les questions ديالك راه ديما تنجاوب. مؤخرا كنت حطيت واحد ال documentaire، ما كنتيش شفتيه دخل شوف، ها هو هنايا documentaire مخدوم على حقه وطريقه، et شاركت معكم فيه بزاف ديال ال facts اللي الاغلبية ديالكم ما كانوش عارفينها. Mais الحمد لله اي تجربه تدوز، بلاتي راه انا راه ما تنبانش مزيان، تعصبت انا، تعصبت. تدوز الانسان كتعلمو بزاف ديال الحوايج، كترطبو. Donc مؤخرا وصلوني des questions على علاش انا تكونديكيت Kündigung اللي هي جراو عليا بكل بساطة. نرجعو تسلسل الاحداث باش ما نخربقكمش. انا نهار لقيت Vertrag، الطريقة باش لقيت ال Vertrag ما كتدخلش العقل. نعطيها لكم خلاصه، الا بغيتو نهضر لكم كيفاش لقيت ال Vertrag خليوها ليا في les commentaires. هاد البنت كنت كتقرا معايا، شافت ليا معاها في الشركة، كانت دفعت لهم حتى هي. المهم بقينا محاربين معاه وما جابش الله. اول مغربي جابتو هاينريش براون Klinikum، انا جبت السمية هاينريش براون Klinikum. سمع هاد السمية هادي هرب هرب وما تسولنيش علاش، حيت راه القمه ديال الرا. Anyway داز العام كما قلت، العام الثاني حاولت نعاود نتواصل معاهم باش نوقف على المسائل ديالي، ما قدروش يديروا لي l'Anerkennung، بزاف ديال الامور اللي هما ما عندهمش، فهمتيني، ما على بالهمش بها. المهم اضطريت انني داكشي كامل ونديرو لراسي. وتحية لخويا رشيد اللي déjà بان معايا في la vidéo ديال كيفاش تدفع l'Allemagne et cetera، هو اللي وقف معايا وعاوني. كنا غنمشيو انا وياه، ولكن هو شاف شركة اخرى صافي. OK كنشكرو من هذا المنبر هذا، يعود له الفضل من بعد الله عز وجل، حيت انا راه ما كانت عندي حتى شي idée، حتى شي دراية على هادشي، حتى جيت لالمان عاد عرفت بزاف ديال الحوايج. الحمد لله تيسرات، جيت في الاخر ديال شهر 8، يعني خرجت لي الفيزا في الاخر ديال شهر 8، يعني ال projet كامل اللي كد normalement تيدار مع الشركة في ديك 6 شهور ولا 12 شهر، حيتاش la plupart ديال الناس ما تعرفوش انه خاصك تدفع ديما بكري، ديما تدفع بكري. مثلا ال Beginn ديال شهر 4 ديما تدفع انت بكري، شهر 4 غتوجد لشهر 9 ديال العام الجاي، او شهر ديال 4 ديال العام الجاي على حسب الارزاق. اشنو كان في شهر 8 بالضبط، بديتها في شهر من الاخر ديال شهر 7 شهر 8 كلشي خرج. Anerkennung خرجت في السيمانة، و الفيزا خرجت ليا في السيمانة حتى هي. هادشي راه كله راه صورتو. جيت لالمان، بدينا les vlogs، صور كذا، partager مع الناس ال lifestyle، partager مع الناس، معاكم نتوما زعما les infos اللي كنعرف بزاف ديال الامور. المهم l'audience بقات كتكبر شوية بشويه. إيه، شوف، انا ما غاديش نقول العين، حسد، كذا، mais راه الطريقة والاشكال في الامر هو انه انا يلاه جيت. Normalement كتكون 6 شهور ديال Probezeit اللي هي تتجرب فيها الانسان واللي يمكن فيها تكون ديال الانسان، يعني ما يمكنش يجريو عليك بدون اي سبب، بدون اي سبب في شهرين، ما يمكنش. ما كنغيبش وما عنديش les mois طايحين، حيتاش القانون كيقول انه ثلاثة الا جبتي، انا تنقيت عندهم على واحد، واحد، جوج، ثلاثة راك م validé، أربعة في الخطر، خمسة راه ما نجحتيش. إلا جبتي ثلاثة ديال الخمساوات طلع في راسك البطل. غيبتي بزاف طلع في راسك البطل. كدير ال Krankmeldung بزاف طلع في راسك البطل. داكشي علاش المسائل هادو خاص يديرهم الانسان في بالو، خاصك تمشي موجد. علاش انا شحال هادي كنهضر، وجد راسك psychique و physique باش تجي prêt. ما علينا، سالينا الشهر الاول ديال القرايه. صراحة دوزتو معذب، دازت عليه العذاب. هو normalement كاي واحد كيجي جديد راه تدوز عليه ديال بصح، mais الحاجة اللي كانت ديما تتاثر عليا انني انا الوحيد اللي Ausländer في القسم. ما نهضرش انا على حيت المدرسة ضروري فيها ال Ausländer، غير conditions اللي كنت فيهم انا الوحيد اللي Ausländer في القسم، الوحيد اللي عربي مغربي، والوحيد اللي مغربي في ال Klinikum كاملو. ولا بغيت نقول لكم ال Klinikum قداش، راه الا شدينا قارنا بديال بنو سينا اللي كاين في الرباط ولا ما نعرف، راه كاين ال double ديالو. راه الا بغيتي كنا كنبغيو نمشيو نبدلو حوايجنا، عرفتي راه تتسافر اصاحبي، راه تدير cardio. ما علينا، donc كان شويه ديال الراس ما غنقولهاش، لدرجة انه اول، imaginez معايا صاحبي، اول سيمانه يلا تحطيت، انا مشيت معطل بسيمانه حيت ما كنت لقيت الطياره. اول سيمانه صاحبي عندي يعني السيمانة الاولى دازت، السيمانة الثانية عندي يعني في العام امتحان. انا يلا وصلت، يلا غنقول بسم الله، كتقول لي امتحان، ما يمكنش. واخا هكاك تقاتلت تقاتلت. نهار الامتحان ما فهمتش الطريقة ديال ال questions. انا فهمت les questions، عندي niveau زوين، déjà خدمت استاذ، يعني la base كلشي عندي، ولكن الطريقة باش محطوطة ديال les questions ما فهمتهمش. ملي جيت نسول ال prof، بدا العام راك تبا. قلت لها لا، قلت لها هادشي راه ما يمكنش، قلت لها انا راني عربي ومغربي وكندير ما في جهدي باش نكون بحال هادو احسن منهم بحال هكا. قلت لا وكذا وصافي، طلع لي بزاف، تعصبت. جات عندي الغد ليه، وصلت الخبار المكلفه بال groupe، يعني كتكون بحال بغيتي تقول الاستاذة واللي فوق الاستاذة اللي كتكون مكلفة مثلا بواحد ال groupe، واحد ال classe. جات عندي، قلت لها ودي اللي كاين هادشي راه ما يمكنش. قلت لها وانتم كتعرفوني و vraiment انايا دخلت بواحد la puissance، دخلت بواحد الجهد، اكثر واحد actif في القسم، وكنحاول المهم ب ChatGPT باش ما بغاو. وديما الصراحة كنت كنتعرض لراسي اللي تنبغي نجاوب، حيت كنهضر ال Hochdeutsch، ما تنهضرش كنهضرش ال Umgangssprache، وهادشي كان كيضحك بزاف. وكنت كنقرا مع 16 عام، 17 عام، يعني اربعة الناس اللي فوق 25 عام ولا 30 عام كاع تقريبا. يعني كان شوية الموضوع تيبرزطني، زيد عليها stress، زيد عليها بزاف ديال الامور، كتحاول تواكب الوقت، الظلام دغيا تيطيح مع الربعه، الروينه. دوزنا داك الشهر الاول ديال القراية بمشقة الانفس. جا الشهر الثاني ديال ال pratique، هنا فين غادي يبدا تيدخل معايا الصهد. اول سيمانه دوزنا واحد ال plan تيتسمى fit für die Praxis، يعني تيهيئوك ال Praxis. وكاين واحد ال building غير مخصص غير لهاد fit für die Praxis. عرفتي الدرجة ديال الحرارة ديال السخونيه في ديك باقي عاقل عليها لحد الان، واخا كاين السم ديال البرد على برا، عرفتي لداخل. تقريبا كاينه واحد 30 درجه حتى 35 درجه من كثرة السخونيه، راه ما يمكنش. زيد عليها stress، زيد عليها كيتعمقوا بزاف على واحد ال niveau، واحد ال niveau ديال القراية هربان. شي اي واحد غيتخرج من داك ال classe، ديك ال clinique، راه خاصو يمشي يخدم طبيب نجي كان نيشان. راه الناس اللي déjà expérience وكذا راه غادي يعرفوا هادشي اللي كنقول. لا راه اللي تيجوزو فيه الناس اللي في ال clinique راه مغاير تماما على الناس اللي كاينين في ال ambulant او اللي كاينين في Altenheim او اللي كاينين في ال psychiatrie، okay. donc كان داكشي مجحف، كان داكشي كيعذبني ديال بصح. وفيت فيه des Praxis، يعني غير كتوجد راسك، وكانت المشكلة ال points ديالها كتحسب. ايوا لا اله الا الله، العذاب الشديد. anyway، دوزنا عاوتاني ديك السيمانة بمشقة الانفس. جيت تشوف لك ال Praxis، صراحة ال clinique من كثرة ما كان كبير كانوا فيه بزاف ديال نقولوا فروع. كاين مثلا Innere Medizin، الطب الداخلي، كاين ال Augenmedizin يعني ديال العينين، كاين عرفتي جميع الانواع ديال الطب كاينين في داك ال clinique. clinique كبير ديال بصح. دوزت النص دوزتو معذب ديال بصح، خاصة في ديك les tâches اللي كنت فيها. صراحة كانوا الناس زوينين، فهمتيني، ما كتلقاش المشكل غير مع الناس اللي قدك في l'âge، ما اللي كبر منك راه لا ولا قوة الا بالله، راه ما يمكنش. دوزنا النص الاول ديال الشهر، نص الشهر الثاني هو فاش بداو المشاكل. اخر جوج ديال les week-ends، اخر week-end يا ربي كان عندي مورا نخرج Urlaub سيمانه. نتوما ما بقيت شفتهم، عرق عليكم من دابا، نتوما ما بقيت شفتهم. دوك جوج ديال les week-ends بالضبط هما اللي كانوا سبابي في انه يدار لي ال Kündigung. اول week-end normalement، ملي هادشي خاصك تطلق معايا ودنيك مزيان، الا كنتي غادي تجي وغدير Pflege خاصك هادشي تكون كتعرف. انت ك Azubi ما عندش حتى شي واحد الحق انه يحطك انت face à face مع المريض ديالك، يعني مع ال Patient. ما يمكنش، ما يمكنش، ما يمكنش، وما يمكنش تعطاك اكثر من جوج ديال المهام، ثلاثة ديال المهام ديرهم بوحدك. هذه راه ما يمكنش. علاش؟ انت باقي كتكون، انت يلاه بديتي، ما يمكنش دير بزاف. تقدر دير اسن تايلاند، دير بزاف ديال الامور، mais داكشي اللي كيكون fachlich راه ما يمكنش ديرو وما من حقكش ديرو. ثاني حاجه، ما من حقش ال Pflegeassistent يبقى يامر فيك دير هادي ودير هادي ودير هادي، حيت انت gradé عليه. ثالثا، انه مستحيل انه ما يمكنش يغوت عليك شي Mitarbeiter قدام ال Besucher، يعني السيد اللي يجي ك ضيافة عند ال Patient اللي يجي يشوفو، يغوت عليك قدامه وزيد عليك بزاف ديال الامور. اهمهم هو انك ما ديرش شي Aufgabe ماشي ديالك. مثلا داكشي اللي كيديرو Pflegeassistent ماشي مشكل دوك الايامات الاولى، ولكن ما تخليش يكثر على راسو، حيتاش انت راك Pflegefachmann، انت راك gradé عليه وراه عنده غير عام، انت راه 3 سنين. كما تصوري هنايا، هادي كنت كندير اسن تايلاند، وفي ذاك ال week-end في الاخر ديال النهار، في النهار الحد، كنت بوحدي اللي Azubi في ذاك. علاش حطوني بوحدي؟ حيت انا اللي كبير في l'âge، عندي 23 عام. ما تبقى اللي كانوا كيفرقونا كان عندهم 17 عام، 18 عام. قالوا شنو غادي نديرو؟ هذاك كبير في l'âge، صحيح، عامر، يقد على تماره، راه عطية. محمد مسكين على وعده وسعدو. تندير 70,000 حاجه، تندير Vitalzeichen على 25 Patient، 25 Patient بالضبط، عاقل عليها بحال كنشوفها دابا قدامي. 25 Patient في واحد l'étage، باش تخيل قداش هاد الروينه ديال هاد ال clinique هذا. راه ما يمكنش شحال كان كبير. وانا كانت عندي واحد السبريه عرفتي عذباتني، وانا déjà عندي واحد la blessure في رجلي ال gauche، كنت تبليسيت فاش كنت كندير تايكوندو، ومرة مرة تتنوض عليا ملي تنكثر عليها la marche. ماشي مشكل، صابر، فهمتيني، صابر. ومرة مرة تندير دوك القوالب ديال المهم ولكن كنسالي المهمة ديالي، نسالي المهمة ديالي، كنمشي للطواليت، تنجر معايا شي دانون من التحت، تندي معايا، كنريح وكنرتاح، نضرب واحد 10 دقائق بحال هكاك. ولكن راه ما يمكنش شحال كان كيضربوا بيا تماره. وكان واحد جوج ما ياخذ فمهم الحق من هنا، من هذا المنبر هذا. كيغوتوا عليا، انا كنتستريسا. ما عندهم كيغوتوا عليا كنتستريسا. و normalement ملي تفرق الماكلة على المريض كتكون واحد النمره. انا وحده غلطت، وحده غلط، وجي تشوف شنو دارت ليا وحده فيهم. اجي تشوف، اجي تشوف، ما خلاتش ليا قدام البيزوخه، ما خلاتش ليا. كثرت ما تلفت، كثرت ما تفعفعت، عيني دمعوا، كثرت ما تفعفعت وتزيرت. جات كانت قريبه باقي، المهم كانت باقي واحد ساعتين ديال المكانة باش نديماري في حالي. كانت عندي Zwischendienst، يعني كانت ديك 8 9 غنسالي. دخلت direct toilette، غسلت وجهي، جيت خارج بحال شيئا لم يكن. كملت duty. ما وقفش هنايا، ما وقفش هنايا. انا عندي واحد la blessure في رجلي اليسريه، كنت بليسيت فاش كنت كندير تايكواندو. Pflege ضروري خاصك دير تلبس Crocs اولا تلبس sabot، عندهم جوج، sinon غادي غتشدب. جيت نكمل التفريقه ديال الماكلة مع غادي ندور زعما تساليت، باقي عاقل تساليت، مع غادي ندور مع تنضرب رجلي مع القنت ديال ال wagon كلها حديد. عرفتي الضو اللي ضربني بحال الضو اللي كتشدك ديال ال sciatique، الناس اللي déjà دوزو ال sciatique بحال هكا. سير الضو اللي ضربني في رجلي حتى لدرجة انني طحت ريحت الارض، ما قديتش مازال نوقف عليها. قلت صافي راه مشات، قلت داكشي اللي باقي فيها شوية راه اليوم كمل. راه ما كاينش عندي شي واحد مالك ياك لاباس لا. اخر نهار انا كنت دابا كنعاود لكم على السبت حيت تخربقوا لي الاحداث، كنعاود لكم على السبت. نهار الاحد هي اللي عاقل عليها ديال التالي ديال ال pause، حيت نهار الاحد كان داز عادي، فهمتيني، ما كانش فيها المشاكل. جات ال pause العذاب نفس الشيء، 25 Patient، Essen، Vitalzeichen، frei، waschen. تندير بحال الخدمة ديال واحد خدام وصافي. جات ال pause normalement كتكون عندي نص ساعة ديال المكانه. واحد الزهر عندي ماشي باغي نشرب قهوة، تخوات عليا. وكنت قلت لكم باللي ملي تبغي تبدل الحوايج ديالك تيخصك تسافر، vraiment كيخصك تسافر. شنو درت؟ خديت زعما الجنة والناس، مشيت غبرت comme quoi درت ال pause ديالي. normalement كانت فيها تكون نص ساعة، درت فيها ساعة. فين كلا وتيغوتو وكذا. قلت لها شوف، قلت لها راه توسخ حوايجي ومشيت بدلت. قلت لها ما بغاش يخدم ليا ال Spind، و vraiment عرفتي الا ما بغاش يخدم لك ال Spind واقلا بالله يحليك. ال Spind هو ديك اللعيبة اللي كتسكاني بها باش تعطيك الحوايج والفريع. اي تنتفكر داكشي مرضى. ما علينا، ساليت السيمانة غنخرج Urlaub. والله ما نكذب عليكم، والله ما نكذب عليكم، الا كان verabschieden، يعني verabschieden يعني تنتوادع مع les Patienten، حيتاش كانت بيناتنا واحد ال relation زوينة مع دوك ال Patienten، كان بيني وبينهم واحد ال relation زوينة، كنهضر مزيان، كنجمع معاهم مزيان وكذا، donc كنت داخل ليهم خاطرهم. اقسم بالله الا كان عندي واحد الاحساس ديال اخر نهار غنشوفهم، ما نكذبش عليكم، كان عندي احساس ديال اخر مرة غنشوفهم. واش كيعنقوني تدويرات Trinkgeld، خاص واحد 25 اورو داك النهار. صافي عرفت خرجت، عاد نشوف واحد story. المهم خرجت بعدا شوية فرحان، الناس Fleißig. Ohne Fleiß kein Preis. شوفوا دابا واحد story. الغد ليه نهار الاثنين، اول نهار ديال ال Urlaub، تيوصلنا ايمايل فلان اشنو درتي اشنو درتي اشنو درتي، résumé. قلت لها ياك، قلت لها واجي تسمعي، هو تنكتب. قلت لها اللي كاين اللي كاين. قالت لي خصو زعما ايمايل، خصو ماشي مشكل. وحاس عرفتي تندوز ديك ال Urlaub وحاس. كيفاش كنا مشينا لاغفورت، كنت درت vlog تشوفوا تلقاو هنايا. نهار الاخر كنت عند اختي، نهار الجمعة وصلنا ايمايل محمد خاتيري، نهار الاثنين دوز عند. المدير. صافي عرفتها، قلت لها اختي، قلت لي صافي باين، قلت لي باينه. نهار اثنين دخلت عنده، السلام السلام محمد، الاخر ديال الشهر غادي تخوي عافاك الدار، ما باقيش تجي. علاش؟ الاسباب اللي تقالوا ليا، شي لو كان غير قال لي عافاك ما بقيناش بغيناك، وانا عارف علاش جراو عليا. عرفتي كون قالوا لي علاش، كون غير قالوا لي ما بقيناش بغيناك وخليوني زعما صافي نمشي، كان يكون حسن. اشنو دار ليا؟ قال لي سيدي في ال Umkleidekabine، حنا دابا مثلا فاش نبغيو نبدلو حوايجنا كاينه البلاصة اللي كتمشي تجيب بها تجيب منها الحوايج باش ما نخلطكمش. البلاصة اللي كنجيبو منها الحوايج كتكون واحد ال machine، عندي واحد الغاو هي اللي كتسافر عليها، وكاين البلاصة اللي كتبدل فيها الحوايج كاينه لتحت في la cave، وانا خدام واقيلا في troisième étage. La cave ديك البلاصة فين تنبدلو دايرين الدراري والبنات وما كاينينش الكاميرات. هذا هو المشكل، هذا هو الاشكال. شنو بواحد ختنا قصيها بقيت كتلوط عليها. المهم بهاد الطريقة هادي الله يا ودي. وكاين مع واحد ختنا عرفتي تتشوف فيها شي شوفه بحال لا مطيح روح نيشان، عرفتي عينيها غيخرجوا من بلاصتهم. ودي الله يهديك، قلت لي انا 3 سنين بحال هكا نهضر مع بالالمانيا، انا غادي نعطيكم الشرح. قلت لي انا 3 سنين وانا مقاتل باش نجي هنايا ونبني carrière ديالي. قلت لي ثاني حاجة، قلت لي انا sportif يعني بعيد على هاد التخربيقه هذا. قلت لي ثالث حاجة حنا مسلمين ما عندناش مع هاد الافعال هادو. لي لا، قال لي هما جوج. قلت لي شوف جيبهم نهضروا معاهم ديك الساعة يكون الخير. قال لي لا، قال لي هما جوج وانت غير واحد. قال لي وكاين حوايج اخرين على هادو. قلت لي قولهم ليا. قال لي انت émotionnel وكذا فري. قلت له ودي شوف، قلت لي الا كان على الشوله، قلت لي راه جيب جوج كبار بعقلهم، وما غادي نقول لك واش داروا لي الدراري ديال القسم combine، ما عرفتش، c'est pas حيت حتى الشوفه اللي كانوا كيشوفوا فيا في الشوله البنات الاغلبية راه la plupart بنات و 16 عام، ما كانتش كتريحني. صافي خرجت من عنده، خرجت من عنده مدمر، ما نكذبش عليك. نقول صافي سالا ال carrière. المغرب كيشوفوك قدامي يا وليد، كنشوف المغرب قدامي، تنشوف المغرب، نشوف 3 سنين اللي دمرت عليها مشات في والو، حيتاش انا ما عارف والو، فهمتيني. ما حنين الله رحيم، بوحدك بوحدك، اشنو هي بوحدك. الحمد لله، الحمد لله كنعرف وعندي ناس قراب ليا، منهم ادم خويا، منهم اختي اللي فهمتيني شوية بعدا شوية جوج ديال السيمانات والله ما كنت كنشوف الناس، والله ما كنت كنشوف الناس. علاش؟ حيتاش ملي تدير لك ال Kündigung كيكون ضروري مكتوب السبب، ضروري يكون مكتوب السبب علاش هاد الانسان هذا ما بقيتوش باغيينو. وانا شنو اللي لاصق ليا في دماغي هي هذيك التا، هذيك هي اللي كانت دايرة ليا عود. انا ما تخليني الناس لا نفكر لا والو. سولو فيك الوالدين، راه كنت قاري الله جيت، انت راه عام بك الله عز وجل. ومع ذلك، مع ذلك داك stress و كندير فيديوهات تنجاوبكم بحال شيئا ما كاينش. دوزت واحد la période صعيبة، اول مرة تندوزها في حياتي، لدرجة انه كنقول كون غير كنت باقي في المغرب، كون غير كنت باقي في المغرب، ما قادتش على هادشي. جات السيمانة الثانية الاخر ديالها صوناو ليا ال Beratung، يعني واحد المصلحة ديال الارشاد وكذا، لقاو لي كحل. الو داروا haut-parleur، قالوا قول بحال كاين في المحكمة على المحامي. العمام، علاش قضية شوية حساسة sensible، كانت تخرج لي على ال carrière ديالي كامل. الو قول داكشي اللي عندك. وجدت انا شنو غادي نقول، واحد ال liste، واحد باقي عاقل، واحد الورقة عمرتها مزيان، ال Hochdeutsch C1. دافعت على الموقف ديالي، قلت لهم كاع داكشي اللي دار من النهار بديت حتى النهار خرجت، من النهار الاول حتى النهار خرجت، وانا داك النوع اللي ما تنساش. عرفتي راه هضرت لهم ب les détails ديال les détails، كيفاش Umkleidekabine، يعني بلاصة ديال التبدال فيها الدراري وبنات. قال لي هادي ما شكل. قلت له انا اللي عندي راني قلته. السبب علاش جراو عليا هو انه عندهم ال Azubis كثار، و vraiment ال Azubis كثار بزاف. وقبل مني بسيمانه كانوا جراو على واحد الالماني، المهم راه هضر، ما داير والو السيد، ما دار والو. انا كنت يوميا معاه حيت كنت ديما كان جراو عليه، ما دار والو، كان Pflegeassistent einfach so. صافي وصلتني ال Kündigung السيمانة اللي مورا، قالوا لي صافي يكون خير. وصلتني ال Kündigung كنحلها، كلا الطرفين خرجوا على وفاق، يعني زعما بحال بغيتي تقول داك ال Kündigung دات انت راضي، وانا راه باغي نقرا، باغي نكمل. غير ما بانت ليا ديك اللعيبة ديال التوما، صافي عاد ترتاحيت شويه. تفكر ديك الساعة شنو غادي دير من بعد وكي غادي دير تنتقل، وكلاوني في ال Kaution ديالي. Kaution واحد المبلغ كعربون على الدار وعلى ال meubles اللي فيها، على الدار وعلى ال meubles اللي فيها، باش comme quoi الا خصاتي ولا شي حاجة كتحيد لك من ديك ال Kaution، ديك العربون. 900 اورو مشات. كنت خلصت، كنت وصلت واحد 600 داوها ليا. الدار خليتها clean، ما اصلا انا يلاه جيت شهر اللي ضارب او ماشي مشكل. منين غتجيب الفلوس ديال الكريدي؟ منين؟ المشاكل. عرفتي دوزت واحد la période والله ما نبغيها لحتى شي واحد، والله ما نبغيها لحتى شي واحد. علاش؟ تحطيت في واحد الموقف ديال الضعف، والحمد لله كان عندي، كيجي عندي ادم، كان كيهز عليا شويه، كيعاونني كذا، هو اللي عاونني، هو اللي جيت عنده في الاخر. المهم مازال هادشي غادي نعاودوه من بعد، الا بغيتو نعاودو لكم après Kündigung خليوها لي في commentaire. ديك l'histoire بسببها دار ال documentaire، راه بسببها، كون ما كانت ديك ال période كاع ما تشوفوش ال documentaire. كخلاصه القول باش ما نطولش عليكم، مجموعة من النقاط اللي غنطرق ليهم دابا، وخاصك تطلق معايا ودنيك مزيان تفهمني وتعرف اشنو تنقول. اول حاجه، قبل ما تفكر تجي لالمان خاص يكون عندك رفقه، حيتاش ما كتعرفش اشنو غادي يطرا هنايا، وهادشي كنت هضرت عليه في ال reels. قبل ما تجي خاصك على الاقل دير واحد او لا جوج ديال الناس اللي تتعرفهم، اللي وقت la merde تلقاهم. ثاني حاجه، خاصك تجي موجد psychiquement او physiquement، يعني بحال جاية للحرب. علاش؟ ديك 6 شهور الاولى راه تدوزها، راه اش غادي نقول لك، mission خاصك تفاليديها، ما كاينش اللعب. 6 شهور الاولى خاصك تفاليديها باش ما بغاو، okay؟ خاصك تبين ليهم بلي راك انت دمار. غير fois كتفوت ديك 6 شهور صافي ما عندوش الحق يجري عليك، وهذيك الساعة راه ما تسلخ في المعزي، okay؟ donc حاول ما ديرش Krankmeldung، حاول ما تجيب جوج ديال الخمساوات، جوج، حاول ما تجيبش ثلاثة ديال الخمساوات، حيت تنقيط على واحد، واحد، جوج، ثلاثة كرت validé، أربعة راك في الخطر، خمسة راك ما فاليديتيش. donc ثلاثة الخمساوات ال Kündigung، كثرتي من ال Krankmeldung ال Kündigung، وكنتي faul وما تديرش الخدمة على حقها وطريقه، ما تتبينش بلي راك انت motivé وكذا، كتسناك ال Kündigung، ولا جاتك ال Kündigung راك عارف شنو غادي يطرى من بعد. رابع حاجه، فوتو عليكم ال Klinikum، فوت عليك ال Krankenhaus. ما تنصح حتى شي واحد باش يجي مع Klinikum. بغيتي تجي غير باش ديرها طريق، وجد ال plan B باش ملي طرب النص ديال معاهم ولا المهم الشهر الثاني ولا شي حاجه، دبر على contrat ديالك ديال Altenheim ولا ambulant باش تشونجي، باش هما ملي حتى كاع الا داروا لك ال Kündigung راك انت عندك Vertrag. علاش؟ حيت الاصل Ausländer، حيت ال Ausländerbehörde une fois تتسيق الخبار بلي دات لك ال Kündigung، ملي اصلا تدار لك ال Kündigung automatiquement كتوصل لل Ausländerbehörde وكتجاوب في الفرع ديال الراس. عرفتي شنو دوزات عليا ال Ausländerbehörde؟ عرفتي شنو دوزات عليا؟ راه ما يمكنش، خاصة ديك اللي في زاكسن، راه ما يمكنش شنو داز عليا. راه كنشوف الايمايل ديالهم، توصلني شي ايمايل تنقول يا ربي ما يكونش ال Ausländerbehörde. كتنشوف فيها تضرني كرشي يا صاحبي، اقسم بالله الا كضرني كرشي. عرفتي شنو داروا لي على ال Anmeldung؟ حيت انا دابا كنت ساكن مع الشركه، une fois خرجت من الدار من الشركه، كان خاصني ندير ال Anmeldung، donc انا ما كنتش immatriculé عندهم. واجي تشوف العذاب الشديد. هادشي يحسوا بها الناس اللي déjà مدوزين هنا و déjà عارفين، اولا اللي عنده شوية ديال المعرفة على البلانات هادو. في نفس الوقت كنتي جيتي حتى Altenheim وكنتي ما مرتاحش وكتحس براسك باللي ما غاديش تطول تما، قلب قلب، راه عندك الحق تقلب. واخا انت كدير في ال Ausbildung، قلب على جهة اخرى. انت ما مرتاحش في ديك المدينه، قلب. OK، ديما انت خاص يكون عندك plan B باش اي حاجة طرا تكون انت موجد. النقطة الموالية اللي هي الفلوس. جمع فلوسك، ما تخسرش الفلوس، خاصة في ديك 5 شهور او 4 شهور الاولى ديالك. ما تخسرش الفلوس، جمع الفلوس، حيتاش ما كتعرفش شنو غادي يطرا. ما تشدوش كريدي، راه الا دات لك ال Kündigung وما عندكش منين تجيب الفلوس راه غتعذب حتى تفوت 6 شهور، وديك الساعة راه ما تشد في الكريديات، راه ما تشد فاش ما عجبك. OK، تقريبا هادشي اللي كاين، ما نطولش عليكم بزاف. نتمنى هاد la vidéo اكثر ما تكون عجباتكم، خديتو عبره وتكون عرفتي الواقع شنو كيكون وشنو طاري، حيت هادشي اللي تنقول لك انا دابا راه قليل اللي تيقولوا وقليل اللي تيشاركوا. هذا ما كان، هذه هي l'histoire ديالي مع ال Kündigung. نتمنى كما قلت تاخذوا منها عبره، وان شاء الله ما نكونش طولت عليكم بزاف. إيه ان شاء الله عودنا والعود احمد. ان شاء الله ما كاين les infos، كما قلت انستغرام عندي ما actif هنا فيه، صيفط لي les messages اللي عندك، انا نجاوبك ان شاء الله باذن الله. واذا ما كان تهلاو لي فراسكم، ولنا لقاء قريب.